Mabruk! Yeah, buddy. What do you think? I love it. You When like? am I gonna get my new car? When you work for it. I think I already do work. مفيش بقى ايه الحلو في الموضوع ان مفيش سبونسر، مفيش جيم راعيني، مفيش شركة سبلمنتس رعياني، فبيبقى طعمها احلى بكتير يعني. ومش مش موضوع ان بقول انا اللي عملت كده. انا بقول النقطة دي عشان اعرفكم انتوا الناس اللي بتتفرجوا ان ممكن توصلوا برضو كده من غير ما حد ياخد باله منك او يعمل لك سبونسر او يراعيك. وما تنساش دايما بحكي القصة دي من بالظبط احنا 2019 2011 كنت في البلد دي على رصيف في بنزينة ومعايا فوطة في ايدي عشان امسح عربيات بتيجي تاخد بنزين. كنت بعمل كده بالظبط في 2011. ومش هنسى كان جه واحد باودي A4 وكان ابنه كان قد ابني راكب ورا، وما كانش قد ابني ساعتها يعني، كان ابنه عنده 3 سنين ولا بتاع. المهم انا طبعا رحت بقى مبتسم بقى على اساس اغسل عربيته، فاهم، اخد لي تيب وبتاع. راح قايل لي بالظبط الجمله دي: Get your filthy towel off my car. ومن ساعتها قلت في سري هيجي يوم ان شاء الله لما هكون سايق عربيه تخلي العربيه اللي انت راكبها دي شكلها. افشخ نفسك شغل وافشخ نفسك لدرجه ان النجاح مش اللي هو بيبقى مساله ان انت عاوز توصل، بيبقى مساله حياه او موت. فاكرين مثل البريذنج اللي هو عوزها على قد ما تعوز عايز تتنفس. النهارده تشيت ميل، فده فيديو النهارده مش على النجاح مش على بتاع. النهارده يوم انبساط بس، وهنروح نتبسط انا وكلوي مع بعض. هنروح ناكل وهاكل تشيت، و6 اسابيع قبل نيويورك، ودي اخر تشيت لغايه ماتش في شهر 5. Cheat meal for the Dura. You're tickling my tummy. على حظنا الدنيا بدأت تمطر. يا جو ارحمنا بقى، مش عارف انا الصيف هيجي امتى. الصيف هيجي السنة الجاية، الصيف الجاي الصيف هيجي. احنا في وسط البلد بوترز. اللي ما شافش مونتريال دي من الشوارع الرئيسية، كل هنا البارات بتاع. أول جزء من الوجبة. Make sure you don't burn your tongue. Ooh, it smells so cheesy. Are you gonna share it with me? I want the crust. Yeah, the dry crust is the best part. It looks like a big bite of nope right now. Look at all that steam.
It's good, huh? So good. Hop, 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 hop. We changed it. What is that? Oh, it just looks different. What do you have? It's a supersonic extra spicy burger with a poutine. This is exclusive to Quebec, Quebecois, Montreal style food. So you took a bite off it? How was it? Really good and spicy. ايه ده؟ راحت فين؟ الساندوتش راح فين؟ Where did my sandwich go? Where did it go? Like turkey. Like turkey. بص هو انا عامة انا ما اكلتش الساندوتش عشان نبقى صراحة مع بعض. انا ما اكلتش الساندوتش. انا اتنفسته كله فاهم؟ يعني ما اكلتوش يعني اخدت الساندوتش فاهم؟ نفست الساندوتش. دي شوكولاتة مارز حطوها في القلاية. Oh, it's hot. It was just deep fried. What ice cream? You gotta mix it with the ice cream. I told you it'd be good. We can eat some crepes too if you still want. Yeah. There's this nice mixture of hot and cold. Can I have a little mini bite? I've never tried that before. In the video. Really? It might be in it, I don't know. I saw cheeks. I missed it. Jane wasn't that old. Maybe they made him look Antoine. Boobies? Boobs. Boobs. Breast. Breast. Sudur. Sudur is like chicken breast. Where is the thing? Is it far? محل سارة اهو يا جماعة. سارة عارفين سارة؟ سارة اللي في مصر المحل بتاعها. Yeah, I got your money, man. Okay. So the best thing, watch this. So when I open the car, look, the seats and everything goes back. Oh no, it goes up forward. Yeah, everything adjusting. Alright. Are you full? Are you satisfied? Yeah. Yes. 6 أسابيع نيويورك برو. النهارده كان آخر تشيت. بس احنا الحمد لله في مكان كويس قبل البطولة كشكل. بس دلوقتي بقى طبعا الجنان كارديو كتير وتمرين مرتين في اليوم. وكنت عاوز ازود حاجة قبل ما اخلص الفيديو ده. هو مش موضوع ان انت تشتغل كويس وخلاص او تشتغل كتير، انه ممكن برضو تشتغل كتير من غير ضمير. امبارح واحد بعت لي ايميل قال لي وهوريها لكم، كابتن انا اشتريت برنامج منك قبل كده بس ما خدتش كورس منشطات، كنت عاوز اعمل برنامج جديد بس عاوز رأي حضرتك لو اعمل برنامج جديد عشان اخد كورس منشطات ولا لا، عشان عاوز احسن جسمي قوي. دي طبعا فرصة ان اي واحد يقول له طبعا تاخد برنامج جديد، اكيد تاخد برنامج جديد وتاخد فلوس. قلت له
انا السؤال ده ما اقدرش ارد عليه، لانه قرار زي ده انا مش هعرف استحمله على ضميري. فانا اسف جدا، دي حاجة انت لازم تقرر تعملها. النصيحة مني ان انت تمشي طبيعي، وتمشي اوريدي على البرنامج اللي انا مديهولك. طبعا هو اصلا اتصدم وقال لي الجملة دي زي ما انتوا قاريين، بيشكرني على صراحتي. وده من اهم حاجات في شغلك، ان انت تتقن عملك، سواء انت مدرب في الجيم. تليفون معرص No. زي ما قلت You need to start over because it just jammed. معلش البطارية قطعت عشان سامسونج تليفون معرص زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات. Does Maharis mean piece of shit? No, معرص is like a pimp. Ah. But that's an insult. It can be an insult and it can be a good word. Depends Okay. how you say it. Okay. Now turn left. فزي ما بقول لكم انت ممكن what the fuck. Oh, it's because we're doing construction now. Like the whole highway is being rebuilt, so we're most likely gonna have to ride this out. Yeah. مشكلة بقى البلاد بقى اللي فيها In تلج. 100 meters, make a U-turn. Our bridge was Now falling make a apart. We need U-turn more if engineers. possible. Do I keep going straight? Yeah. It's fine. You'll end up on Saint Jacques. You'll be okay. Okay. Saint Jacques. فزي ما بقول لكم مش موضوع ان يعني بص الولد ده اصلا ما كان يعني كان مستغرب ان انا ما خدتش فلوسه، مش عاوز فلوسك. لان مش هو ده الستريت، Yep. لان مش هو ده الحاجه الصح اللي المفروض تعملها. ان انا اقعد ادي الناس في كورسات هرمونات، بالذات لما ياخدوا رايي فيه. لو هو قال انا عاوز اعمل كورس هرمونات، مش هقول له لا ماشي اوكي. بس لو ما واحد يسالك ايه رايك وانا بثق فيك، فساعتها هنا اتقان العمل بيبقى اهم من اي حاجه، من ان انت تعمل بيعه. ليه؟ لان الولد ده انا عارف ان هو هيروح برضه هيقول لاصحابه الدره كذا كذا وامين جدا في شغله، واصحابه هيجوا ونفس الحاجه هتحصل، واصحاب الناس دي هتقول للناس دي. وما تاخدش الفيديو ده كحاجه سلبيه اللي هو انا بتغر ولا اي حاجه من الحاجات دي. انا بنصحك ازاي تشتغل عشان شغلك يكبر ويوسع. فموضوع مش بس كتر شغل وتشتغل كتير وساعات طويلة، بس ساعات ان انت تأثر من دخلك عشان سمعتك قدام بتبقى احسن. وبس يا معلم، انا دلوقتي مش عارف انا رايح فين، فنضطر نشغل الجي بي اس. Turn left, maybe. Yeah, I think so. ماشي يا شباب. Oh. يا ابو الشباب، التشيت ميل كانت طحن. الساعة دلوقتي 1:03، وهنشتغل على شوية بروجرامز لازم تتبعت النهاردة وبس. أنا لازم أجيب تليفون جديد. التليفون ده مش نافع، كل شوية عمال يقطع والتليفون بيهنج. أصلا حد عنده المشكلة دي مع سامسونج؟ تعرف مشكلة فين؟ مشكلة لما بتعمل أبديت أول مرة بتحس إن فيروس في تليفونك. وانت عارف كان في بلد، والله مش عارف انهي بلد، رفعت قضية على ابل، لان ابل برضو بتعمل نفس الحاجة، لان الابديت مقصودة من الشركات دي ان هي تبوظ لك تليفونك. والله العظيم بكلمك بجد، عشان تشتري التليفون الجديد. شايف الوساخة؟ يعني قمة القذارة يعني من الشركات دي اللي هي اصلا اوريدي بتعمل بلايين. فهي دي بقى، خد بقى النصيحة دي مني بقى. لما تيجي الابديت عادة بيتعمل امتى؟ بالليل، لما في واي فاي مفتوح وانت نايم. رقم واحد يا جماعة، بلاش تحط التليفون جنبك وانت نايم والواي فاي مفتوح. غلط جدا جدا. على الاشعاعات على فكرة بتأثر على مخك، وممكن في المستقبل بعد الشر تسبب سرطان وحاجات كده في المخ. فرقم واحد اقفل الواي فاي، دي اول حاجة. رقم اتنين، حط تليفونك على ايربلين مود وانت نايم. ايربلين مود بيقفل كل
السيجنالز او الاشعاعات اللي بتطلع من التليفون، بلوتوث، واي فاي، نتورك سيجنال اللي هو بتجيب رسائل وتليفونات وكل ده، بتطفيها تماما، فالتليفون اكنه بيبقى ميت. فانا بحطه على الشحن وبحطه في ايربلين مود، لان في الاول وفي الاخر احنا برضو في عصر كل حاجه بتموتنا. يعني الاكل بقى مش كويس، بقى فيه سموم كتيره. فعشان كده انا اصلا غيرت، بجيب دلوقتي كله اورجانيك. يعني المشكله ان الاورجانيك اغلى بكتير. اللي حلو بقى ان في البلاد اللي في مصر مثلا وكده، اللي هو التكنولوجي ما وصلش عالي قوي، اكلهم بس عشان تعرف احسن من عندنا بكتير، لان ما عندهمش كمية الكيمياء والخرا اللي بيحطوها في الاكل اللي هي بتموت الناس. هناك يعني فاكهة مصر مثلا ممكن تبقى من انظف الفاكهات اللي موجودة على وجه الارض. مش بس فاكهات مصر، اكلات كتيرة. مش بتكلم عن المطاعم بالعكس، لان في مصر مفيش سيفتي بروتوكولز وهيلث انسبكشن زي الدول اللي بره. انا مش بتكلم عن المطاعم، انا بتكلم عن الاكل الطبيعي، الخضار والفاكهة وكده. من ناحية هيلث، البلاد اللي زي مصر وكده بيبقى الاكل بتاعهم طبيعي اكتر. طبعا ده معناه ان انت لازم تغسله كويس، لان برضو هو ما فيش باستيسايدز اللي هي السموم اللي بتموت كل الحشرات وكده. فانت ممكن تاكل لك مثلا حته خصايه مثلا يبقى فيها دوده عليها وانت مش شايفها. فهي بوزيتيف ونيجاتيف، يعني فيها عيوب ومساوئ وحاجات كويسه يعني. بس خد نصيحه مني، التليفون اطفي الواي فاي، حط التليفون ايربلين مود، عشان برضو البتاع التليفون ما يعملش ابديت، لان هو بيقفشك لما انت نايم، بيقفشك بالليل عندك في توقيتك بعد الساعة 3 الصبح. ف بس يعني هتلاقي التليفون معاك شغال زي الفل. انا كل ما بعمل ابديت التليفون كده خلاص يعني بيروح باي باي. اوف. طيب انا بقى اخش اشتغل وبعد كده انام. لو عندكم اه انتوا كنتوا عاوزين فيديو، وده كتير بعمل اشوفه في اخر 4 5 فيديوهات، عاوزين فيديو لما انا قلت اللبن مضر جدا، وقلتوا لي يعني ايه اللبن مضر، فقلتوا لي ممكن تشرح لنا الجملة دي. ده هيبقى الفيديو اللي جاي. معلش انا عارف فيديو النهارده ملوش اي لازمة، بس قلت شوية تغيير افسحكم معايا. وعلى فكرة الفيديو ده ان انا اعمله مش سهل، ان انا اقعد اعمل اديتنج وكده، بس انا بحب اسليكم معايا يعني، فاهم؟ اديكوا اعيشكم معايا، لان برضو لما انا كنت لعيب هاوي في كمال اجسام حسيت ان انا بعيد قوي عن كل البودي بيلدرز اللي انا نفسي ابقى زيهم، او بالنسبه لي كانوا مثل اعلى. فانا عشان كده بعمل فيديوهات عشان اقرب ليكوا كلكوا للفانز، وابقى كونكتد ليكوا اكتر، واحسسكم ان انتوا قريبين مني. يعني انا مثلا كنت بشوف جي كاتلر كحاجه بعيده جدا خالص بقى، فاهم؟ اللي هو انا عمري ما اعرف ابقى كده ولا اقرب من كده. ده عشان مثلا ما كانش فيه تعامل مع الفانز خالص خالص، ويمكن عشان ما كانش فيه سوشيال ميديا برضو. بس في برضو لعيبة كمال أجسام بدون ذكر أسماء عندهم سوشيال ميديا، بس والله لو عملت إيه مش هيرد عليك. فده بيعمل جاب، ده بيعمل تفرقة ما بين اللعيبة وما بين المعجبين. وده بيحسس المعجبين ان وصول الاحتراف وكل الكلام ده بعيد قوي. بس هي مش بعيد ولا حاجة، هي بس عشان انت حاسس ان مش عارف تكلمه كبني ادم طبيعي زيك، فانت بتحس اللي هو اوه ده بعيد خالص. لا يا عم مش بعيد ولا حاجة، بس اتعب وخليك مستمر يوم بعد يوم. الموضوع هياخد سنين، بس كونسيستنسي، استمرارية بس، وهتيجي يعني، ولا بعيد ولا اي حاجة يا معلم. احنا في الاول كلنا بشر، بنيجي في الدنيا دي ونمشي. في البداية والنهاية هي كل واحد، احنا كلنا بني ادمين زي بعض. اللي تعمله بقى في الفترة اللي انت هنا هو ده بقى اللي بيفرق. الناس بتقول لي انت مش ايه لازمة العضلات دي
وان انت بتشتغل كتير، او انت بتجيب عربيات، او ايه لازمة كل الكلام ده؟ والعضلات هتروح منك بعد 10 سنين. ما العضلات مؤقتة انا عارف، بس عارف ايه كمان مؤقتة؟ الحياة. كل حاجة مؤقتة. فمثلا تخيل مثلا لو واحد هيعيش لغاية 40، ربنا كاتب له يموت لغاية 40، طيب هيعيش بقى من أول 20 لغاية 40 لو جسمه حلو وعنده عضلات وفتنس وبتاع، هيعيش ال20 سنة دول مبسوطين جدا، اللي هو من 20 ل40. هيعيشوا مبسوطين، هيبقى عنده صحاب، هيبقى الناس بتحب تكلمه، بيخرج بيتفسح وبتاع، وبيستمتع في الحياة، بيستمتع في الوقت اللي هو هنا فيه. اوكي. غير واحد تاني منفسن ويقول لك اه ما هي كده، يبقى انا لما اكبر كل العضلات دي هتروح. ماشي، طب ما انت هتعيش برضه نفس المدة المؤقتة، بس الفرق ان هو استمتع بالمدة اللي ربنا مديها له هنا وانت ما استمتعتش بيها. فدي حاجات من طريقة التفكير الإيجابية يعني. اتبسط يا معلم و enjoy the time you have here. اتبسط في الوقت المؤقت اللي ربنا كاتبه لك هنا يعني، وابقى بني آدم كويس. ده أهم من أي حاجة. ابقى بني آدم كويس وبس يا معلم. تصبحوا على خير يا شباب. اعملوا سبسكرايب للقناة، وده موقع الاونلاين كوتشنج. هتلاقي على الموقع صفحة عربية مكتوب بالعربي فوق، لو عندك صعوبة في الانجليش خش في العربي اتعامل هناك. وبس اشوفكم بقى في فيديو جاي ان شاء الله. عجبك الفيديو ادي ثامز اب وكومنت لذيذ.